طلبة وطلباتي الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعلم اللغة الألمانية للمبتدئين. معكم سحاب بدر. إن شاء الله النهاردة هنكمل حل الكتاب الأربايتسبوخ من كتاب سبيكتروم للوحدة الثالثة، صفحة 65. صفحة 65. ماشي. بيقول هنا إيبونغ إيبونغ زيبن أين تريفن أوف دي شتراسة، اللي هو مقابلة في الشارع. رجنسن زي أكمل دي نومن الأسماء إم ديالوج، في الديالوج فيغن زي استمعت سو كنترولا وتحكم فيه أو أضبط يعني دين ديالوج الديالوج أوز أوف جاب نوين من تدريب رقم 9 ب. هنا بيقول كيندر أطفال إعتستن طبيبة زون ابن يبغشون مفاجأة ليبلينج سمالر اللي هو رسام مفضل كونفرنس اللي هو مؤتمر فغاو سيدة أو أنسة سنتروم مركز شنتسل لنوع من أنواع اللحمة دي فكرة ملغاي فن الرسم أو تلوين بروجكت مشروع زنج الأعزب. ممكن نقرأ إلى كده يا شباب؟ احنا خدنا النص ده قبل كده. هلو بترا، هلو بترا. هلو هلو بترا. اندرياس، هلو اندرياس. زو ايني اوبراشونج. هلو اندرياس، زو ايني اوبراشونج. زو اين واس ماخست دو اوبراشونج؟ ايه ان فرانكفورت؟ زو اين اوبراشونج؟ يا لا من مفاجأة. واس ماخست دو هير ان فرانكفورت؟ بتعمل ايه هنا في فرانكفورت؟ Ich bin beruflich hier. Ich brauche eine. Ich suche eine. انا هحضر او هزور أحضر يبقى كونفرنس. كونفرنس. يا ايش بن ايش بن بروفليش هير، انا مهنيا هنا. ايش بزوخ اينه، هنكتب هنا ايه كلمه كونفرنس. يلا اللي بعدها. دو فونست دوخ يتست ان دي شفايت ان شفايتس اودا. دو فونست دوخ يتست ان دي شفايتس اودا. انت عايش دلوقتي لسه في الان في سويسرا او يا ايش بونا ان بازل. يا ايش بونا ان ماين بازل. ايوه انا عايش في بازل. ماين براو بزو فراو. فراو صح. فراو ماين فراو ماين فراو اربايتت از ارتستن. اوكي ماين فراو اربايتت ايش بونا ان بازل، انا عايش في مدينة بازل. ماين فراو زوجته يعني دوت اربايتت بتعمل دوخ دوت als ارتستن دكتورة. Warst du schon mal in Basel? Warst du schon mal in Basel? كنت في مدينة بازل قبل كده؟ Nein, ich war schon in Zürich. Aber ich Nein. war noch nicht in Basel. Nein, لا. Ich war schon in Zürich. أنا كنت في مدينة زيورخ. Aber, ولكن, ich war noch nicht in Basel. أنا ما كنتش في مدينة بازل. Hast du, هل عندك؟ Hast du Sohn? لا, Kinder. عندك أطفال؟ كندا. ولا عندك أطفال؟ ويبدو عنده أطفال. Hast du Kinder؟ عندك أطفال؟ يلا. Ja, ich habe einen Sohn. Er heißt Paul und ist 3 Jahre alt. Und du? Bist du verheiratet? Ja, ich habe einen Sohn. هو بيقول هو عنده ابن. Er heißt Paul. ابنه اسمه باول. Ist 3 Jahre alt. عنده 3 سنين. Und du? أنت؟ Bist du verheiratet? أنت متزوج؟ Nein, ich bin Single. تبل Single. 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 Ich bin Single. أنا عازب. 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 يعني طول أنا عازب يعني مش متجوز. Ich wohne hier im Zentrum von Frankfurt. مركز. Ich wohne hier. Ja. Okay. Nein, ich bin. ماشي تمام. يبقى ich wohne hier im Zentrum. أنا عايش في وسط في فرانكفورت في منتصف فرانكفورت und ich arbeite viel وبشتغل كتير. Wo arbeitest du? Wo arbeitest du? Und du schaffst fein. Ich arbeite bei der Deutschen Bank als Data Analystin. Ja, ich arbeite bei der Deutschen Bank. Ich schaffst fein. اللي هو البنك الألماني als Daten Analystin. محلل البيانات. Wo ist deine? فين المؤتمر بتاعك؟ مثلا. Wo ist deine Konferenz? Wo ist deine Konferenz? Ja. عشان هو كاتب لك عليها حتى هتقولها مرتين. ايوه. وإست داينه كونفرنس. ام كونفرنس سنتروم. Ich habe heute frei. ام كونفرنس سنتروم يعني في مركز المؤتمرات. Ich habe heute frei. أنا فاضي النهارده.
meine Projekte präsentiere ich morgen. خلي بالك بروجكت مفرد هتقول ماين بروجكت عشان انا كاتب لحضرتك ماين مش ماينه ماين بروجكت بريزنتير ايش موجن هقدم المشروع بتاع بكره كده مش تستو ايت باس اسن انت عاوز تاكل حاجه يا اين شنيتسل und ich möchte gerne ins Museum gehen und ja ein schnitzel اللي هي اللحمه und ich möchte انا عاوز جان ins museum gehen عاوز اروح المتحف in Frankfurt gibt es das Städel Museum. Das Museum ist sehr berühmt. Dort hängen Bilder aus 700 Jahren alt. Auch Bilder Claude Monet. Lä, fina Haga. Dort hängen Bilder aus 7 Jahren. Auf 700 Jahren Malerei. Malerei, ja, ja, Hassan. Auch Bilder von Claude Monet. Das war doch früher dein A. Das Sam Betag und Mufada. Lieblings Maler. Okay, dein Lieblings Maler. Okay. Ja, das stimmt. Er ist auch heute noch mein Lieblingsmann. Okay, obwohl hier, was ich in Frankfurt, für Frankfurt gibt es das Städel Museum, für gut Mathaf ist Städel. Das Museum ist sehr berühmt und مشهور جدا المتحف ده. Dort hängen هناك معلقين Bilder, Suhr aus 700 Jahren, حوالي 700 سنة Malerei, اللي هي الكلمة ديت. Auch Bilder und Suhr von Claude Monet. Das war doch früher, kein Ayem Zaman, dein Lieblingsmaler. Ich vernehme die Tage, Elwan Mufadal. Okay, Lieblingsmaler. Michel Shabab, Kamilum. Lieblingsmaler. Wohl hin, ja, stimmt. Er wird der Akid. Er ist auch heute noch mein. Er war heute Lissa Bardock Bitei, El Mufadal. Mein Iba. Mein Lieblingsmaler. Lieblingsmaler. My living is smaller, brother. Okay. About that? Dann essen wir jetzt ein Schnitzel. Schnitzel, jetzt. Das mal jetzt. Dann. ثم essen wir jetzt ein Schnitzel. هيكل اللحمة دلوقتي. Und danach gehen wir ins Museum. وبعد كده هنروح المتحف. Und dann gehen wir ins Museum. Prima. Prima Idee. Das machen wir. بريمة ايدي فكرة حلوة داز ماخن بيه هنعملها اوكي بعده بهنا برضو خطاب هنكتب هنا خطاب غروسة فون سوزي اللي هو تحيات من سوزي شخايبين زي اين كوتس ايميل اكتب ايميل يعني صغير غادة هو كتب ايميل بس هنقرأ بس الكلمات غادة ان فرانكفورت يعني حاليا في فرانكفورت زين يكون ميت جابي مع واحدة اسمها جابي كافي قهوة ترينكن يشرب gleich ins Museum وراح الوقت المتحف gehen يذهب alles كل حاجة prima زين ممتاز هي قالت ايه سوزي عشان هي ترد عليها hallo Lisa بتقولي Lisa ich bin gerade in Frankfurt وعمل الجملة دي كده يعني صرف الفعل ده وكمل بقية الجملة ich bin gerade in Frankfurt انا في مدينة Frankfurt und trinke mit Gabi einen Kaffee جاب trinken وقهوة وجابي مع بعض انا بشرب معاها قهوة und trinke بشرب mit Gabi einen Kaffee بشرب معاه قهوه يبقى هجمل بقيه الجمله دي وهروح المتحف دلوقتي und wir gehen gleich ins Museum هروح المتحف alles prima sein يبقى هنستخدم الفعل ده alles ist prima كل ممتاز bis morgen حتى الغد سوزي ماشي طيب هنقول هنا ايه بقى يا شباب ايه الكلمات اللي هو جايبها بس خلي بالكم هنا هتستخدموا ماضي الماضي هل jetzt in München انا دلوقتي في ميونخ زين يعني اقول انا دلوقتي في ميونخ gestern امبارح mit Anton in Deutschland Museum mit Anton كنت مع Anton im Deutsche Museum المتحف الالماني زين vergangenheit يعني استخدم في vergangenheit هنستخدم فعل زين ده هنستخدمه في الماضي ده زوبر زين ده كان رائع هنستخدم برضو فعل زين ده في الماضي heute هنستخدم مضارع heute in ein Restaurant دلوقتي احنا في مطعم ام مريم بلاتس في او في مكان اسمه مريم بلاتس جين هنذهب فعاوزين نكتب بقى الخطاب ده يا شباب برضو هنقول هالو ليزا حد بقى يقولوا معايا كده منكم لو سمحتم
Hallo Lisa. Ich bin jetzt in München. Okay. Ich bin jetzt Hassan. Jetzt. Ich bin jetzt in München. مش تفضل كمل بعدها. Ich war. ممكن نقول امبارح بقى. انا امبارح كنت مع جيستن. نكتب هنا حاجة يعني اضافية. جيستن كنت انا. War ich mit Anton. Im Deutschen Museum. Im Deutschen Museum. ماشي. كمل يا حسام كده. Das war super. Das war super. عاوز اقول مثلا هما يروحوا النهارده المطعم. هما ولا احنا يعني هما احنا يعني يبقى فير. لا هويته هيجي بعدها الفعل. هويته جيم فير. ان اين ريستورانت. ام لا ان ان مش ام عشان في هنا حركه. احنا مش هنقول ام هنقول هنا ان بس عشان في هنا حركه في الكلام مش هينفع اقول ان اين ريستورانت ام مريم مريم بلاتس. بلاتس. اوكي وبعدين اقول بيسبالد. الى اللقاء. ماشي كده يا شباب نكون انهي حلقتنا النهارده. اتمنى اكون افدتكم والى اللقاء في حلقه قادمه بما ان شاء الله. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم.